ايوه، مين جاي بهالوقت؟ سلام عليكم، أنا خالد. تعطلت سيارتي على الطريق وقلت ممكن بات اليوم عندكم، الله يجزيك الخير. ايه اهلا وسهلا، ابشر، اهلا وسهلا بالضيف، تفضل. بتشكرك كتير عمو. بكرة ان شاء الله جارنا الميكانيكي ابو سليم يصلح لك السيارة، ما تاكل هم. وهلا شو رأيك بفنجان قهوة؟ ايه والله بدها، بس تسمح لي انا ساويها عمو، ما بدي عذبك. إيه لا انا ولا انت. إيه بس ما في غير انا وياك بهالكوخ. لك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، شو هاد؟ ايه طول بالك طول بالك، ما بيأذي. اهلين يا ابو نائل، شو شايفك سهران؟ شو بدك يا عيوني؟ ايه حبيبي، بدي 2 قهوة. شلون بتحبها؟ وسط منيحة؟ وسط. ايه تمام وسط، وانا بدي فيها قشطة على الوش كالعادة. طيب تصبحوا على خير. يعطيك العافية، عذبناك معنا. بس شو هاد؟ معقول هاد اللي انا شفته؟ انت يا ابو نائل عايش بنعيم ومالك حاسس. إيه هذا ورث عائلي من جد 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 جدي. طيب يا ابو نائل، لو عرضت عليك مبلغ محترم بتبيعه؟ شو عم تحكي؟ قلت لك ورث عائلي لا يقدر بثمن، بس إذا شي معقول ممكن فكر بالموضوع. طيب 200,000 دولار. ايه وشو كمان؟ وسيارتي. وغيره. وفيلا بطابقين أول طريق الساحل. ايه تمام، هذا عرض ما فيني أرفضه. أنا من بكرة بنزل وبعمل لك تنازل وبرجع باخد الفانوس، اتفقنا؟ أنا موافق، اتفقنا. فانوس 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 فانوس، هذا مش حلم ولا كابوس. فانوس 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 فانوس. وهلأ بعد ما اشترينا الفانوس صار لازم نجيب فيلا جديدة على البحر، ومصاري بالبنك، وسيارة، ومحلات تجارية، وشي مصنعين ثلاثة. هلأ عرفت شو بدي، يلا لنبدأ. ها ها ها، عم يسخط شغلات. ها ها ها. أهلين، أنت معلمي الجديد؟ تفضل شو بدك؟ وحاليا يا حبيبي نحن قاعدين بخيمة مثل ما لك شايف. أول شي بدي فيلا تكون قريبة على البحر من 3 طوابق فقط، وبدي معملين 3. إيه، لحظة لحظة شوي، طول بالك. شو بك؟ لسه في طول بالك؟ استنى لسه عم نكمل، ها لسه هي البداية، البداية هي، خليك. شو عم تطلب عيوني؟ أنا بس بقدر أعمل قهوة. والله كثير بتعرف تمزح، ما قالوا لي انه انت جاي كمان عم تضحك. بقى شلون بتحبها؟ وسط، سادة ولا حلوة؟ بشرفك ما عم تمزح؟ اخ يا راسي، راحت الحيلة والفتيلة. إذا رح أعمل لك فنجان قهوة تقدمة مني لحتى تعرف إنه أنا حاسس بمعاناتك. مساء الخير ماما. مساء الخير بابا. أهلين، مساء النور يا محمد. أهلين، مساء النور بابا. بابا أنا بدي 1000 دولار لأنه بدي اشتري كمبيوتر جديد. هذا الكمبيوتر صارت الشاشة تبعه عم تعطي ألوان ما حلوة، وصار عم بيعلق كتير بالألعاب. شو قلت؟ ما سمعتك منيح، علي صوتك. بابا عم بقول لك بدي 1000 دولار. لحظة لحظة يا محمد، أبوك سمعك منيح بس عم يعطيك فرصة تغير أقوالك قبل ما يعطيك كيف يخلي العصافير تحوم فوق راسك. إيه بابا، أنا كنت عم بقول إنه بدي اشتري ماوس جديدة مشان الكمبيوتر، حقها بس 15 دولار. أيوة هلأ تمام، سمعتك تمام تمام. أمك عطتك نصيحة ممتازة، بكرة حبيبي بعطيك إياهم، تكرم عينك. بدك شي تاني؟ ها؟ لا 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 بابا، أنا أبدا ما بدي شي، هاد بكفي بكفي، وأنا بقدر أتعايش مع المشاكل تبع الكمبيوتر تبعي، ما في مشكلة. تصبح على خير. تصبح على خير. السلام عليكم. أهلا وعليكم السلام، تفضل يا قلبي، كيف فيني خدمك؟ معلم، جرس الباب ما عم بيشتغل أبدا، رح اسوى خبر. بعتنا الدراسة اللي عندك، قالت خارق للطبيعة، بعتها. طيب ابعت لي العنوان على الواتس، وأنا خلال ساعة بالكثير بكون عندكم، ما تعتلوا للهم. ايه حبيبي، رح ابعت لك هلا العنوان واتس، وزكاتك لا تتأخر. مع السلامة. وبعد مرور 3 ساعات عن الموعد. ألو، مرحبا، وينك أخي؟ مو على أساس ساعة بدك تيجي عنا؟ أنا جيت لعنكم يا زلمة، فيش حد رد علي، دق بهالجرس ونقر عليه وفيش حدا رد، قال تعال تعال وعاجل وفيش حد بالبيت. يا ما شاء الله عليك، يعني شو بدي اقول لك؟ لا ومعصب كمان، يعني معصب عم بيحكي انه ما انت جاي لحتى تصبح الجرس، شو يعني جيت دقيت ودقيت؟ ما عم بفهم عليك. ما شاء الله عليك شو خارق للطبيعة، عالدقدق وما حدا فتح. شو بدي اقول لك؟